ردوا البال لوليداتكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو وقع الايه؟ شنو كيفاش تبانت؟ الصباح بنيتي عيطت في التليفون، صونيت عليها وهي تجاوبني. جاوبتني قلت لها بنيتي جي عندي، جي بنيتي راه حنا غنتسطاو، فين مشيتي فين كنتي؟ الله يحفظك بنيتي، لما تجي ما تخافي حتى شي حاجة ما تخافيها. صافي قالت لي صافي امي. قطعت الفيديو. ايه قطعت، شافت الفيديو قطعت. عاودت صونيت عليها ثاني قالت لي امي انا جاية. عاودت ثاني صونيت عليها جاوبتني ثاني قالت لي امي انا في طاكسي. منين جاية؟ ما عرفتش، ما قالتش لي. ما قالتش لي. قالت لي امي انا في طاكسي هبطي خلصي. اييه. هبطت. جاية الدريه ما عندهاش باش ما تخلص. عندهاش. هبطت خلصت من طاكسي ومشى. كي دايرة؟ انا شفت بنتي في واحد الحالة ما نعاودش لك، داك الوجه اللي مشات فيه ماشي هو اللي جات فيه، جات ضعيفة وجات مريضه وكتبكي كتبكي. جات لابسه؟ لابسه حوايج ما نعاودش لك، واحد الحوايج كي دايرين ماشي حوايجها، ماشي ديالها، لا ماشي حوايجها. دات الصاك، دات الشكاره، دات حوايج زوينين، دات ما جابتهمش، جات في حوايج خايبين ما نعاودش لك عليهم كي دايرين. جات مجرتله جات مبهدله. مجرتله، بدلنا لها. دابا عاد جينا عند رجال الامن، كنشكروا رجال الامن، كنشكرهم كان عليكم بزاف. تجيبوها كيف ما جات، ديك الحالة اللي هي جات فيها كان عليكم تجيبوها، كان خاصكم تجيبوها باش رجال الامن يعاينوا الحالة اللي جات فيها الدريه. ما عرفتش بنتي انا مني شعرها شفتها. كي داير؟ شعرها ما مشوط ما والو، ما مشوطش، واحد الحالة ما نعاودش لك. وانا مني شفت بنتي ما بقيتش سولت على شي حاجة، ما بقيتش. شنو جات لابسه في رجليها؟ لابسه سبرديله. سبرديله. سبرديله ديال الدراري ولا ديال البنات؟ ديالها. المهم السبرديله اللي بقات بقات ديالها. عندها السبرديله ديالها صافي. الشيء الاخر اللي داكشي لابسه كلشي، كله. الصاك، الشكاره، الحوايج، كلشي. الملابس الداخلية ديالها؟ لا كاينين، لابسه. لابسه. لا واش ديالها ولا مبدلين؟ لا ما قلبتش. ما سولتش. لا ما قلبتش. ما لا ما سولتش. قلبتش. شنو قالت لكم؟ شنو عاودت لكم؟ قالت لي هذاك الدري اللي كيقرا معايا هزني من حدا مول المسمن، من حدا من ال centre. ملي جاو من الرحلة. ملي جاو من الرحلة، حيت هو قالت لك حكا، هو قال لها قال لي ما مشيتش، انا ما سولتهاش اش مشى معاهم الرحلة. قالت لي هزني من حدا مول المسمن، راه كاين، قالت لي الكاميرا عند مول المسمن، يلا معايا تشوفيها. قالت لي هزني من عند مول المسمن. هي مشات للرحلة. مشات الرحلة. ومني جات لا، ملي تلقى لها. جات، ملي تلقى، قالت لك لقيت واقف حدا مول المسمن. قالت لك هزني، قالت لك داني اسيمه، جيت اسيمه، قالت لك كيدور بيا. العمالة. العمالة ديال العمالة. قالت لك من العمالة داني الحلحال، لا، في ذاك الليل. الخالقه، جيت الخالقه، جيت دارهم، فين ساكنة دارهم؟ رحامنه. قالت لي داني تما كيدور بيا، قال لي ها دارنا كاينه هنا في الزنقة. قالت لك من تم داني ثاني بقينا ندورو، قالت لك تما شحال عاد داني، قالت لك الفضل، داني ثاني الفضل، قالت لك كله ثاني درناه وبركناه وداك الشيء. داك البرد وما لابساش حتى ما مزيان لابساش والموطور مزيان. وعلاش ما هزاتش التليفون عيطت لكم؟ طفاليها، قالت لك، قالت لك طفاليا من الشهر، داك طلعت النهار. كتصور بيه، طلعت أو كتصور. فين باتت؟ ما عرفتش، ما قالتش ليا، حيت انا صافي مني سولتها قالت لي امي داني تم، ومن تما قالت لي هزني داني للعمران. قالت لي بقى معايا في العمران حتى صون عليه شي حد، قالت لك ملي صون عليه شي حد قال لها صافي راه سيري. فين مشات؟ ما عرفتش، ما سولتش انا ملي عيطوا عليا رجال الامن صافي قلت لها خرجي خلاص نمشي كوميساريه. علمتي انت رجال الامن ولا ما اتصلوا بك؟ لا، عيطوا علينا، هما يعيطوا علينا ديك الساعة حنا يلاه دخلت، عيطوا علينا باش نجيو عندهم. تكملوا الاجراءات. نكملوا الاجراءات. قلتوا لهم صافي قلنا لهم البنت جات. قلنا لهم جات، حنا يلاه كنا غنتصلوا بهم عيطوا علينا هما. عيطوا بي، عيطوا، انا ما سمعتش التليفون دايرها في جيبي، ما سمعتوش، مع الفرحة مع الخلعة مع ما سمعتوش. عيطوا على بنت لوسي، عيطوا على بنت لوسي، عيطت عليا قالت لي جي راه رجال الامن هما كيتسناو فيكم. صافي خرجت عندهم، جبت الدريه وخرجت حتى عندهم. معلومة ما قالتها لكم حتى معلومة فين ما قالتها باتت ولو ليلة ولو لا، ما قالتش لي حتى حاجة، ما بقاش عندي الفرصة باش غنبقى نسول فيها. صافي مشاو رجال الامن خرجت عندهم. دابا راه رجال الامن رجال الامن. كيسولوا فيها بطبيعة الحال بالحضور ديال الام ديالها ولا الاب؟ امها. امها. مع امها. مع امها. انا جداها. انت جداها. انا جداها. باها كي داير؟ باها مرت ولدي البارح بكات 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 ملي شافت باها بكات، قالت لي يا الراجل، سنعوانو. قالت لي كي داير فيه الموت مسكين. اش غنقول لك؟ سنعوانو. لا اله الا الله، لا اله الا الله. وكنشكر رجال الامن، كنشكر الدائرة وقفوا معانا، وكنشكر الولاية، وكنشكر شوف تي في، كون ما كانتش شوف تي في ما غاديش تجي. وكنشكر رجال الامن بزاف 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 وقفوا معانا، داروا معنا الاجراءات بزاف. اكيد اعتقلوا داك الشاب اللي البارح جا باش يديكلاري انه تعرض للسرقه وداو ليه التليفون وداو ليه الموتور واللي هو كان هزها. اعتقلوه. اعتقلوه البارح، قال لك كانت الحراسة النظرية، باقي تحت الحراسة النظرية. دابا حنا كنا في الكوميساريه كنديكلاريو، حنا جينا من الصباح، من الصباح حنا واقفين تما، دخلنا كياخذوا الاجراءات ديال بنتي، هو يجي هوايا. جا وعاود مشى، جا وعاود مشى ورجع، لقانا باقيين باش يجيبونا رجال الامن من الولايه. ملي رجع قال لي راه داو لي الموتور وداو لي التليفون، انا جيت نديكلاري. سبحان الله، هاد المصادفه الغريبه، واحد هز الدريه قاصر ليلة كلها هو كيدور بها، حكا حطيتها في واحد البلاصة اللي ما كتسكنش فيها، ونهار مشيتو نتوما ديكلاريو عاد غادي يجي هو يديكلاري بان تعرض للسرقه وداو ليه الموتور ديالو وداو ليه التليفون. حتى نهار الخميس. ومني تشد ونزل الحراسة النظرية عاد بانت الدريه. سبحان الله، هاد المصادفه هادي كي جاتك انت؟ كيف فهمتيها؟ كيفاش فهمتيها؟ فهمت، دخت انا، ما عرفتش، دخت. انا بغيت نعرف بنتنا فين كانت. حنا بغينا نعرفوا بنتنا فين كتبات، واش تكرفصوا عليها. راه بطبيعة الحال ان اليوم كنبغيو نشكروا بطبيعة الحال رجال الامن بمنطقة مولاي رشيد، وكنبغيو نشكروا الشرطة القضائية اللي غادي دير الخدمة ديالها بطبيعة الحال. غادي تدي البنيته للطب الشرعي باش انهم يديروا لها واحد الشهادة طبية ديال العذريه باش يشوفوا هاد البنيته واش تكرفصوا عليها جنسيا او لا لا، لان طفله قاصر العمر ديالها 14 سنة غابره من دارهم من الحد ما باتت في دارهم، اي واحد شنو غادي يقول؟ ما عرفتش، انا بعدا دخت. غيقول ان هاد البنت كانوا كيستغلوها جنسيا. هذا هو اول حاجة كطيح لنا حنا في بالنا، لان بنيتها باقا زوينة وبنيه عاطيه للعين، وهذا اكيد راه غتكون، حنا تنتمناو هذا الشيء ما يكونش، ولكن خصنا كنتمناو ما نتاكدوا. يكونش، كنتمناو. كنتمناو ما يكونش هذا الشيء، ان شاء الله غنتاكدوا ان شاء شحال من الله. بنت كيوقع لها فحال ما هكا وكتجي حامله عباد الله. ولكن مرة اخرى غنقول لكم واحد القضيه، راه كنحمل المسؤولية للوالدين حتى هما، راه ما غاديش نبدا نقول لك والله يحسن عوانكم حتى نتوما درتوا لها faute. المهم لا، حاضينا بزاف وما كتخرجش. لا الحبيبة ديالي، المشكلة ما كتخرجش، حنا ملي ودابا خرجت من المدرسة ما حاضينا، ما كتخرجش. كتخرجش. ديتها دابا حنا للرحلة، دخلناها المركز دخلنا. le centre، مني ال centre. تنزل من الرحلة الدريه باقا عندها 14 سنة تتلقاني كنتسناها بصح. ونجيبها. حيت كتجي مع الدريات كنديوها حنا كنوصلوها، وين كتجي مع الدريات. لا ما كايناش شي حاجة الدريات، هذوك الدريات اللي كتجي معاهم بريوسهم راه ما عندهمش العقل. دوك الدريات في راسهم بما مشات مع داك الدري، وهذوك عارفينها. الدريات ما عندهمش العقل، عارفينها كتهضر معاه، وفي المدرسة عارفينها كتهضر معاه. ايوا انتم كنتوا عارفين تتهضر معاه، ما نعرفش. وفين هي المراقبة؟ أنا دابا هما قالت لي هي دابا. دابا نتوما دايرين للدريه قاصر التليفون، ماشي نتوما تدوي عليكم نتوما، راه بزاف دايرين لوليداتهم تليفون، وليدات كيدخلوا الناس كيبقاو كيستغلوهم بالميساجات بهادي وكيغرروا بهم، والوالدين في دار غفلون. راه التليفونات خرجوا على الوليدات. بصح. التليفونات خرجوا على الوليدات. عمرنا بقى نكرروا هاد الغلطة اللي درنا، عمرنا ما نكرروا، عمرنا ما نعطيوها التليفون، وعمرنا ما نفرق جنبنا على جنبها. امها كي دايرة الحالة ديال مشات؟ حالتها ما نعاودش لكم، راه نتفت راسها وضربت راسها مع الحيط، فرحه وصدمة. ما نعاودش لك حالتها، ما نعاودش لك عليها. هي كانت خايفة ترجع. كانت كانت خايفة. خايفة. ملي دوينا معاها ومع باباها دوات مع امها. غير اجا خويا بنتي. خوتها كيبكيو كيقولوا لها اختي جي، اختي جي، عاد باش عاد بردات، حيت فين غادي غيضربوها القناة، فين غتبقى ضايعة؟ الا هذا اللي كان شادها فعلا هو اللي جا وشدوه رجال الامن وما بقاش عندها فين تبات، راه غادا تعطي راسها لدارهم. ما عرفناش حنا لحد الان، ما عرفناش شكون. اذا بطبيعة الحال حنا غادي نتبعوا معكم هذه القضية ديال القاصر ايه اللي في عمر ديال 14 سنة واللي غرر بها شاب عنده 19 سنة. 20 عام. 20 عام. قالوا لنا 20. عنده 20 عام. وقت هذا راه بعقله. قالوا البوليس 20. 20 عام راه بعقله. وحنا دائما تنقولوا لكم اياكم ثم اياكم من القاصرات والقاصرين، راه واخا القاصر تمشي معاك بخاطرها، واخا تصيفط لك message، واخا تقول لك كنبغيك، واخا تقول لك ديني معاك للدار بخاطرها، واخا تقول لك تزوج بيا بخاطرها، راه مني كطيح في يد القانون راه ما كيبقاش يعرف شي حاجة بخاطرها، كيولي التغرير بقاصر، سوا دري سوا دريه. بعدوا من القاصرات والقاصرين. واش بنادم بعقلو عنده 20 عام ودير راسو في دريه عندها 14 عام؟ واش راجل عنده 30 عام ودير راسو في دريه عندها 14 15 عام؟ هذه راه كتسمى البيدوفيليا. عباد الله راه تقلبوا على الحبس فابور. وكاينين حتى بعض النساء الله يهديهم ولادهم تيدخلوا لهم الدريات للدار وتيشوفوا داك الشيء بعينيهم وفرحانه هي بولدها حكا جايب ليها دريه. راه كيف ما هادوك البنات راه كاينين بناتك، اعتبري هادوك البنات واخا تكون هي خارجه للطريق. شحال من وحده تنصوروا معاك وتقول لك ولدي وهذيك راه كانت كتمشي مع من والو وبغات تلصق في ولدي. اتقوا الله، راه بنات الناس والعرض ديال الناس راه غدا غادي تجي لكم في بنياتكم، تكون خارجه للطريق، تكون تتكمي، تكون تتشرب، تكون كتمشي مع من والا. نهار تجي عندي لداري وتجي مع ولدي غنولي الام ديالها انا، وغنصحها ونقول لها بنتي سيري لداركم ولا غنديها لاقرب دائرة امنية ولا غنعيط لها لدارهم. راه هادو هما التقاليد ديالنا وهادو هما الاعراف. وهذا هو، وهذه هي تربيتنا اللي كبرنا فيها. راه عيب وعار ان يكون عندك بنات كنتي مقدسات وتشوفي بنات الناس تتبان لك راه عاهره، كتبان لك راه كتخرج الطريق، هذيك شمكاره، راه هذه زعما بناتكم هما المنزهات. راه اليوم عندهم وغدا عندك. مشاهدينا الكرام، حنا الان في انتظار خروج ايه والام ديالها من عند الشرطة القضائية باش نعرفوا تفاصيل هذه القضيه، واش ايه تعرضات شي اعتداء جنسي او لفظي او جسدي. وبطبيعة الحال حنا ما غنسكتوش حتى تاخذ ايه.